اهلا بحضراتكم من جديد. اكيد في يعني متابعه واهتمام كبير من قبل الكابتن محمود الخطيب ولجنه التخطيط بقطاع الناشئين بالنادي الاهلي، خاصه كمان من السنه اللي فاتت لما شفنا في مدير فني اجنبي، في امكانيات كبيره دلوقتي، في دمج فرق كمان يعني تم السنه اللي فاتت. ده كله علشان نشوف قطاع الناشئين بالنادي الاهلي اللي على مدار السنين والاجيال كنا بنشوف بيخرج بال10 لاعبين وال15 لاعبين بيكونوا موجودين، هم النواه الاساسيه والرئيسيه للفريق الاول. النهارده يعني يسعدني ويشرفني كمان ان يكون في الفقره الاولى المدير الفني الاجنبي مصر بروكيتش اللي هيشرح لنا بقى شاف الموسم اللي فات ازاي، الموسم الماضي، وايضا الرؤيه المستقبليه لقطاع الناشئين بالنادي الاهلي. في البدايه برحب بك يا مصر بروكيتش في قناه الاهلي. السلام عليكم. اوكي. تتكلم عربي دلوقتي كويس؟ مفيش مشكله، بس كده فاهم؟ شويه شويه. To znamená, začínáme rovnou už hodnocení z té loňské sezóny. Sešli jsme se společně s rozvojovou komisí a s prezidentem klubu a řešili jsme vlastně, co jsme za ten rok stihli a zvládli. اهلا وسهلا بحضرتك يا كابتن، ونبدا على طول بتقييم الموسم اللي فات. احنا قعدنا مع الكابتن الخطيب ولجنه التخطيط بس قبل ما ندخل بقى في الموسم عشان عندنا فات كده برضه بنرحب بالدكتور ابراهيم منصور اللي هيكون معانا النهارده في اعمال الترجمه. خليك كابتن. فقعدنا مع الكابتن الخطيب ولجنه التخطيط وقيمنا الموسم اللي فات وقلنا كمان رؤيتنا في الموسم الجاي. قول لنا بقى يعني مصر بروكيتش بقى له سنه دلوقتي مع قطاع الناشئين بالنادي الاهلي، شفت ازاي الموسم الماضي والتجربه بتاعت حضرتك داخل قطاع الناشئين؟ Tak v podstatě my jsme těch změn zvládli za ten rok udělat poměrně hodně. Zredukovali jsme počty hráčů, abychom se více mohli věnovat detailu té výchovy. احنا عملنا طبعا تغييرات كثيره جدا في قطاع الناشئين ودمجنا الفرق وقللنا عدد اللاعبين عندنا في القطاع عشان نعرف نشتغل معاهم على التفاصيل. Hodně času jsme strávili tím interním vzděláváním trenérů, to znamená společným časem, chápání stejných termínů, tak aby bylo patrný, jakým způsobem vlastně pracujeme napříč celým sektorem, aby byly sjednocený postupy a principy. قضينا وقت كتير وبذلنا طاقة كبيرة في التثقيف الداخلي للمدربين عندنا في قطاع الناشئين، بحيث نوحد المعايير ونوحد اسلوب اللعب ونوحد مبادئ اللعب ونوحد كمان الكلمات كمان في الكورة. Přesně jsme si definovali rozdělení v juniorském sektoru, kdy máme 5 týmů, které jsou v kategorii juniorský level, a pak je 5 týmů v kategorii top level. A nejjednodušší přirovnání asi je, když řekneme, že náš A tým jsou profesionálové, to už jsou ti, co pracují, a juniorský sektor je základní, školství a univerzita. واحنا عندنا في قطاع الناشئين، القطاع الناشئين مقسم الى قسمين، 5 فرق براعم و5 فرق مسابقات. واحنا ممكن كمان نقول او نعمل مقارنه ان الفريق الاول في النادي الاهلي يعتبر الناس اللي شغاله بروفيشنال، شغاله باحتراف، يعني الناس اللي شغاله. وبالنسبه لقطاع الناشئين اكننا زي مدرسه، البراعم المدرسه المرحله الابتدائيه والاعداديه والثانويه دي البراعم، وبعد كده البراعم دي الاعمار السنين الصغيره، الاعمار السنين الصغيره اللي عارف 2012 و2011 و10 و9 السنه اللي فاتت كانت لغايه 2007. وفرق المسابقات تعتبر الجامعه، لكننا في المرحله الجامعيه. A tam je velmi důležitý chápat, že v každé škole se přece je jiné učivo a musí na sebe navazovat. A to je vlastně ten klíčový bod, který jsme si potom roce zhodnotili, že takhle je to správně. To znamená, je jiné učivo, ty učiva na sebe musí navazovat. Nejde dělat stejné postupy jako u profesionálního týmu i u těch malých dětí, musí to mít step by step. الناس كلها لازم تدرك وتفهم ان كل مرحله عمريه ليها الشغل بتاعها، زي مدرسه كده كل مرحله تعليميه ليها اسلوب التعليم بتاعها وليها المنهج بتاعنا. وطبعا لازم المناهج او الشغل يكون مرتبط بالشغل اللي قبله، فاحنا بدانا في القطاع نشتغل بالشكل ده بحيث ان كل المراحل العمريه وكل الفرق تكون مرتبطه ببعض تباعا يعني.